حاضر، اعطينا صدق منطقتها، شلون الطعم؟ والله عمي، تريد الصراحة؟ اي. ولا واني فاتحة التناحة، يعني الأجنحة يعني والتتبيلة إلا فول. بالعافيه. وأجنحة مو من هاي اليابسة هاي. ذبح يوم بيومه. مال ذبح. بالعافيه. فوق ما مال ذبح تبليلها. شو هاي تصير؟ مشويات واجنحة ابو رحمة، تجون انتوا جربوا هسه، قولوا اعلان وكذي. عنواننا وين عنواننا؟ عنوان الدورة، شوفوا هاي. هذا التوست، ذوقه ذوقه، حاضر، ذوقه ذوقه. هذا التوست فول مدري فول مكعب الفول. بس قل لي عنواننا وين عنواننا؟ الدورة. شارع المصافي، مجاور مركز شرطه الدوره. الدورة، شارع المصافي، تأتونا كل يوم 24 ساعة مفتشين. بالعافيه بالعافيه.